السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا ان شاء الله بافضل حال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد، وصفه لعلاج الكحه المزمنه بالنسبه للناس اللي كيجيهم نزله البرد، خصوصا في هذا الفصل هذا اللي كيكون فيه نزله البرد بزاف. كتكون عندكم الكحه، الزكام، وايضا كتكون عندكم يعني مشاكل في اولا كتكون فيه نزلات البرد كثيره. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا المكون اللي عندي هنا اللي هو اللفت، وعندي كاس ديال الحليب. ان شاء الله غادي نحضر لكم بهم واحد الوصفه اللي زوينه وفعاله، خاصه الوليدات الصغار وخاصه حتى الكبار ايضا. اللي زوين في هذه الوصفه اللي غادي نشارك معكم هو ان الوليدات الصغار كيحماقوا عليها، كتعجبهم، يعني المذاق ديالها كيكون زوين، والوليدات كيقدروا عليها هكا، ما كيتهربوش لكم من الدواء اللي كتحضروه يعني في البيت ديالكم. فهذا بديل ديال الدواء. ان شاء الله غادي نحضر لكم واحد الوصفه في 3 ايام فقط، كيتحيد منك السعال عفوا، اولا الكحه المزمنه، ايضا جميع نزلات البرد. فهي هاد الوصفه هذه اللي زوين فيها كيف قلت لكم، بالنسبه للمذاق ديالها كيكون في متناول الجميع، يعني الكل كيبغيه، لا الكبار ولا الصغار. وايضا حتى بالنسبه الوقت الوجيز اللي كتعالج لينا فيه الكحه او جميع نزله البرد، وقت اللي هو قصير بزاف. كيف ما كتشوفوا هنا خديت هاد اللفته اللي عندي كنقشرها، كتحيدوا لها القشور ديالها. هاد اللفته هذه كيف ما كتشوفوا راها عندي كبيره، فما غاديش نستعملها كامله لانها كبيره، ومقارنه مع الكاس ديال الحليب اللي عندي، فنخلي منها، يعني نقيها ونديرها في بلاستيكه ونخلي منها. اليوم الثاني تقدروا انكم تستعملوا النص ديال اللفته الثانيه هكا الا استعملتوا واحد اللفته اللي كبيره. فاليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الطريقه سهله غير في الخلاط الكهربائي، ما تحتاجوش انكم تبقاو تحكوا اللفت. يعني هاد الطريقه هذه سريعه وسهله ودغيا كتحضر لكم وما غاديش تعكزوا عليها. كيف ما كتشوفوا هنا غادي نقطع هاد اللفت اللي عندي كيف ما كتشوفوا، قطع هكا دوائر صغيره. وبالنسبه للفت في الخلاط الكهربائي فراه غادي تطحن لكم بسهوله وما غاديش ياخذ الوقت بزاف. كيف ما كتشوفوا كميه اللي لا باس بها. كيف ما كتشوفوا اللفته كانت عندي كبيره، استعملت فقط النصف ديالها. هنا كناخذ فص من الثوم. فص من الثوم، فبالنسبه للثوم فهو اونتيبيوتيك، تيحيد لكم السموم او لا ديك خصوصا بالنسبه للناس اللي كتكون معشه عندهم الكحه او لا في الصدر ديالهم. هاد الثوم هذا كيقضي عليها في واحد المده قصيره. وايضا حتى بالنسبه اللفت علاج فعال للكحه رائع جدا. وبالنسبه للثوم فهو كيعالج جميع نزلات البرد. هنا استعملت فص من الثوم. كيف ما كتلاحظوا الفص كان عندي كبير ديال الثوم. الا كانوا عندكم فصوص صغار ديروا غير 2 فصوص راهم كافيين. هنا عندي بصله صغيره كيف ما كتشوفوا، ما غاديش نستعملها كامله هكا باش لان بصله راها كثيره، واخا كتكون صغيره كتكون كثيره. غادي نستعمل فقط النصف ديالها، غادي نقشرها وندوز نغسلها، وغاديه نستعمل فقط النصف ديالها. بالنسبه للبصل حتى هو رائع جدا لنزلات البرد. وبالنسبه لهاد الوصفه كيف ما كتشوفوا واخا فيها الثوم وفيها البصل، فمن غادي نحضرها معكم وغادي نذوقوها او لا غادي تحضروها في المنازل ديالكم وغادي نذوقوها، ما غاديش تحسوا بتاتا بهاد المكونات هادو في المذاق ديالكم. يعني غادي نعطيكم واحد الخلطه اللي تقدروا انكم تاكلوها وما تجيكم لا حاره لا حتى شي حاجه. صافي هنا استعملت النصف ديال البصله حتى هي قطعتها بنفس الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. فقط القليل من كل مكون ان شاء الله وغادي تعالجوا المشكل ديال الكحه المزمنه، جميع نزلات البرد ان شاء الله. هنا غادي نستعمل في الاول فقط نصف الكاس ديال الحليب، فقط نصف، باش هكا يطحنوا لي هاد المكونات. من خلطهم في الخلاط الكهربائي يطحنوا لي مزيان مزيان. بغيتهم يجيوني مطحونين مزيان، الا انا لا ضفتوا الحليب كامل ما غاديش يطحنوا لكم مزيان ويبقاو عندكم تكتلات. هنا كنضيف ملعقه من العسل. الا كان عندكم العسل يستحسن تضيفوا العسل، الا ما كانش عندكم العسل تقدروا انكم تضيفوا السكر. هكا بهذه الطريقه الوليدات كيجيهم يعني المذاق الزوين ديال هاد كيقدروا
كيقدروا على هاد العلاج هذا او على هاد الخلطه هذه، كيقدروا عليها هكا بالعسل وما كتجيهمش يعني في المذاق حاره ولا حتى شي حاجه. اللي ما عندوش العسل ممكن انكم تستعملوا السكر، ما كاين حتى شي مشكل، ولكن يستحسن خصوصا الناس اللي عندهم مرضى السكري او اللي عندهم يعني امراض هكا ما كيبغوش السكر، خاصهم يستعملوا العسل الحر الطبيعي هكا يستحسن ومن الاحسن. صافي هنا كيف ما كتشوفوا درت تقريبا واحد الملعقه كبيره ونصف من العسل. ودابا غادي ندوز ناخد الخلاط الكهربائي، نطحن هاد المكونات جيدا مع بعضها البعض. بالنسبه للعسل كيف ما كتشوفوا انا عندي ثقيل واحد شويه، داكشي علاش ضفتو في هاد المرحله هذه، لان مكتل عندي واحد شويه. نسيت ما ذكرتش لكم، غاديه نضيف هنايا واحد القليل من الزعتر. الزعتر حتى هو زوين بزاف بزاف لنزله البرد، وايضا حتى فليو الا كان عندكم فليو حتى هو كتاخذوا بنفس الكميه. انا ما عنديش فليو، كتاخذوا نصف الكميه، كتسخنوهم واحد شويه في المقلاة وكتحاولوا تحكوهم هكا في يديكم مزيان مزيان وكتضيفوهم. بالنسبه للوليدات الا ما بغاوهمش ليكم كتاخذوهم كطحنوهم مزيان وكتخلطوهم هكا ما كيبقاوش يبانوا لكم في هذا الخليط هذا اولا في هذه الوصفه هذه. صافي دابا غادي ندوز نطحن هذه المكونات مزيان مع بعضها البعض حتى ما يبقاش عندي تكتلات، لا بالنسبه للثوم ولا بالنسبه للبصل وايضا حتى بالنسبه للفت. طحنوا المكونات جيدا هكا باش الوليدات تعطيوهم ليهم وياكلوهم لكم، وهكا ما يرفضوش لكم هذا الدواء اللي غادي تحضروه فقط في المنزل ديالكم. وكيف قلت لكم طريقه الاستعمال انا غادي نشرحها لكم في الاخير ديال الفيديو هكا باش تعالجوا في واحد المده اللي قصيره بزاف. صافي هنا كيف ما كتشوفوا كنطحن جيدا هاد المكونات يتجانسوا ليا مزيان، وايضا حتى بالنسبه للعسل كيف ما كتشوفوا عندي مكتل واحد شويه حتى هو يذوب ليا في هاد المكونات ويتطحن ليا مزيان. الان اخواتي كيف ما كتشوفوا من بعد ما طحنت المكونات جيدا مع بعضها البعض وتجانسوا ليا مزيان، كيف ما كتشوفوا القوام كيفاش كيكون ديال هذا الخليط هذا، يعني مطحون مزيان مزيان هكا باش ما يبقاوش عندكم يعني التكتلات. بالنسبه لهاد الوصفه هذه الا بغيتوا تقدروا انكم تخليوها تبات ليله كامله في الثلاجه هكا باش من تناولوا هاد الوصفه هذه. ما تحسوش يعني الوليدات الصغار الا بغيتوهم يعني ما بغاوش ليكم دوك كيبقاو هكا فريتات صغار ديال اللفت اولا ديال مع البصل والثوم، الا بغيتو تخليوها ليله كامله تبات في الثلاجه والغد ليه تصفيوها وتبقاو تناولوها على شكل السيرو، يعني على شكل يعني عصير او لا سيرو او لا هكا يعني. الا قدرتوا انكم تخليوها تبات ليله كامله عاد تبداو تستعملوا الوصفه. كيف ما كتشوفوا ضفت النصف الثاني ديال الحليب هكا وخلطت المكونات. الا ما بغيتوش كتشدوا هاد الحليب هذا. بالنسبه لطريقه الاستعمال كتسخنوا هاد الحليب، غير كتدفيه واحد شويه، ما تناولوش هكا يكون بارد من الثلاجه، كتدفيه واحد شويه وكتناولوا تقريبا واحد المعلقه كل يعني وراء كل وجبه كتناولوا معلقه ورا الفطور، معلقه ورا الغداء، معلقه ورا العشاء. بالنسبه للوليدات نفس الطريقه، وبالنسبه حتى للكبار حتى هما نفس الطريقه. الطريقه اللي عطيتكم للوليدات الصغار هو انكم الا ما بغاوش يتناولوا لكم يعني دوك الفراتات اللي كيبقاو ديال اللفت مع البصل كتصفيو ليهم كتخليوه حتى كتمر ليله كامله هكا باش كيزيدوا يطلقوا مزيان المنافع ديالهم، حتى كتخليوه يبات ليله كامله في الثلاجه، عاد كتصفيوه وكتعطيوهم معلقه يعني مصفيه. بالنسبه للكبار يقدروا انهم يتناولوه لان المذاق ديالو زوين وما غاديش تحسوا بتاتا بدوك الفريتات اولا هذا، يعني كيقدروا عليه الكبار. انا عطيتكم فكره فقط للوليدات الصغار. كيف قلت لكم 3 مرات في اليوم، ملعقه 3 مرات في اليوم وراء الفطور وراء الغداء وراء العشاء، وان شاء الله تكون هذه الوصفه تفيدكم وبالشفاء للجميع، لانها دقه بطله النزلات البرد وخصوصا الكحه المزمنه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تبخلوش ليا باللايكات، ولا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ما تنساو تشتركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديوهات، وايضا ما تنساوش البارطاج مع الجميع باش تعم الفائده للجميع. وما بقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.